واللي مين بقى؟ واللي بيطلع، واللي بيطلع يا جماعه، وهيدي الكريدت لصاحبه. انا عارف مش يا سلام يا ويلي يا جماعه. لا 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 ده ايه ده ابو شراره؟ ابو شراره ولا ايه؟ لا مش ابو شراره. السلام عليك يا ويل. يا مين دي يا جامد قوي؟ مين دي؟ اسمك حطيت بقى ايه؟